Allô, السلام عليكم. Azul fellawen à tout le monde en Algérie. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما يخص خرجة تاع بوشارب هذا تاع l'APN. نقول له je veux bien savoir comment ça se fait que بديتو الآن تفضحوا في بعضكم بعض، alors que si tu croyais quelqu'un، il fallait تقول الصح في وش الإنسان n'importe quel moment و n'importe quand، ما تفرقش معك. اللي يقول الصح يقول الصح في الوجه، ويقوله دايما، يقوله للناس، للشعب، ويوضح لهم. انت البارح كنت تقول للشعب رقدوا رقدوا رقدوا، قيبي نومو، قعدوا تنومو، زعما باش الحكم ما يتغيرش. والآن وليت تتكلم وتضربوا في بعضكم بعض، parce que أويحيى il a été نزل، انقلع من الحكم، انقلع من الحكم، ماشي démissionna، وقلعها الشعب، الشعب قلعها. جيت تهضروك وتقول لا، ما كانش عندنا حتى حكم، والحكم كان دايما أويحيى هو اللي يتصرف et tout. أويحيى، l'équipe هذيك تاع gouvernement تصرفتوا في الجزائر في مدة 20 سنة، وتقول انت لا ما كانش يتحكم. شكون رئيس الحزب تاع le FLN؟ ها ماشي بوتفليقة؟ بوتفليقة وجماعته، c'est toute l'équipe نتوما. بصح تجي الجرأة وتقول انا مع الحراك الشعبي. ماشي حراك، ثورة اولا، دي ثورة، وانت ماكش من الحراك. نعم، انت ضد الحراك، parce que ما زلت jusqu'à maintenant انت جنب ثعلب وجنب ذيب، تقول انا مع الحراك والرئيس قال. ما فيهاش رئيس الدولة، ما كانش دولة، ما كانش دولة. ça fait 10 ans كي تسرق الدستور تعفسو عليه، ça veut dire ça y est، ما كانش دولة. انت ماكش ما تمثلش لا الشعب، وعمرك ما مثلت الشعب، باش تجي اليوم وتقول انا مع المعارضة، مع الحراك. لا، الحراك ما يسحقش واحد deux faces، عندك زوج وجوه، وجنب ثعلب وجنب ذيب، تشد تحوس غير تشد الحاجة اللي تشد فيها بالك تسلك. انت طلب بالك تسلك، تسلك وما تدخلش الحبس الا ما ثبتوش عليك صوالح فاني كبار. وما دام معاهم فما وداخل الجماعة كنت تغمس très bien. بصح الان راكم تفضحوا في رواحكم، تقول لا ما كانش لينا الحكم، الحكم كان في سم بوتفليقة. انتوما كاع خماج، انتوما كاع جماعة خماج، خامج يدير خامج. احنا ما ناش باغيين الخماج، ما نتعاملوش مع الخماج، on va pas négocier مع الخماج. نتوما تروحوا، قالها الشعب، قالها الشعب وقال لكم تروحوا، يعني تروحوا بالملاحة تروحوا، ما نقولوش بالقباحة، بالمسماطة تروحوا، تروحوا، parce que غدوة on va paralyser كاع les institutions، même هادو les décrets وهادو اللي درتوهم نتوما وكل شيء مش معمول بها لانها ليست دستورية. وغير هذه كاع المعاهدات اللي درتو مع الدول internationales، درتوهم les contrats هادو كل شيء تاع Kouninef والجماعة تاعهم، la bande la plus grande bande du monde، هادو كاع يحبسوا، ils sont annulés من جديد، parce que الشعب les a annulés. نتوما ما عندكمش مكانة في المجتمع الجديد ان شاء الله اللي غادي يبنى. il sera formé par une jeunesse، une jeunesse très intelligente، علميا واصلين، علميا قادرين، فاهمين ال mouvement، comment ça se passe dans le monde، وباغيين يبنوا بلادهم، باغيين يبنوا بلادهم، وليهم حق يبنوا بلادهم بنفوسهم. ils n'ont pas besoin هادو ولاد فرنسا الحرك، وهادو ça y est، هادو تحبس هنا. و les accords هادو d'Évian، on va les annuler، parce que مادام الشعب ما شافهمش pendant 60 سنه و l'équipe en secret، ça veut dire كاينه حاجه ضر الشعب ولا ما تبغوش الشعب يعرفها. وانتوما و les équipes كيما نقول لك secrètes. Secret علاه؟ Parce que ما بغينش الشعب يعرفها، لان تضر الشعب، ضد الشعب. وحنايا كشعب ان شاء الله يا ربي les accords d'Évian on va les annuler. باش ما نقول لكمش دخلوهم من ال WC، دوم معاكم ولا تحرك، parce que les avait cachés، لان الحماية تاع les intérêts تاع فرنسا اكثر من الجزائر، اكثر من الجزائر، بالك 65% احسن من تاع الجزائر. Alors هنايا هادو les accords que vous avez cachés, monsieur Bouteflika et sa compagnie, depuis 1962, alors هادو تدوه معاكم، on n'a pas besoin. روحوا طبقوهم على رواحكم، راكم ديتو دراهم، طبقوهم ودوروهم في les usines تاعكم، طبقوا les accords d'Évian على رواحكم. OK، هذا هو ال message تاعي، que les accords d'Évian n'étaient jamais pour l'Algérie, c'était toujours contre l'Algérie, contre les intérêts تاع l'Algérie. هيا السلام عليكم. وهذا بوشارب هذا c'est un منافق، ما يدخلش كاع الحراك هذا. Non, on n'a pas besoin de toi. هاي السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، سلام.